السلام عليكم، مرحبا بكم في حصه باتيسري فين. معكم لطفي تيتوامل باش يقدم لكم لا ريسيت تاع اليوم اللي هي لا طاختو فريز. سي فري كاع تقولوا نعرفوا لا طاختو فريز، كاع مدار يديروها اكسيتيرا، مي ليسي موا خلوني نوري لكم لا طاختو فريز اللي نديرها انا اللي هي لي كاريمون ريفيزيتي. نتوما تعرفوا لا طاختو فريز يجي افيك اون بات سابلي اون بات سكري ولا اوتر، فيه اون كريم باتيسيير موسلين و اوتر افيك دي فريز. انا لا طاختو فريز تاعي اللي راح نديرها اليوم سافا اتر افيك ان سابلي لينزر اللي يجي افيك لا فلور دو سيل. Avec, on nzidolha un moelleux pistache et après on va faire une marmelade de fraises et on va finir avec des fraises et de la pistache. نبداو la recette ديالنا avec le sablé linzer. En fait c'est un sablé قلت لكم فيه la fleur de sel. C'est quoi la fleur de sel? La fleur de sel c'est un sel يجي خشين كيما يجيبوه من البحر، فوالا يخليوه هكذاك خشين. علاش؟ باش كي au moment وين تكونوا تاكلوه فيه تو كملوا avec هذاك لو غران تاع الملح توجور سي يجيكم تري بيان اون بوش. فوالا كيفاش نبداو avec la farine. En fait la recette اللي راح نشوفوها اليوم elle va très facile، ما فيهاش دي كومبليكاسيون، par rapport à la préparation. ما فيهاش c'est-à-dire تخلطوا كلش dès le début que ça soit la pâte sablée, enfin le sablé linzer ou bien le moelleux pistache, il va être très facile. Voilà, ça c'est le sel. درنا la farine, le beurre, les amandes au sucre glace وزدنا لها la fleur de sel. نحطوها هنا في الماء. Après, pour cette quantité, vous n'avez pas besoin تستعملوا le batteur parce que لازم la chaleur تاع اليد. فوالا نعطوا لها شويه حنانه، نعطوا لها un peu d'amour باش تخرج مليحه. فوالا هو ميم طون لا شالور تاع اليد حتعاون الزبده تاعنا باش تنكوربورا لا فارين. فوالا alors la pâte sablée هذه on va faire une pré-cuisson, c'est-à-dire on va bon هي ما تسحقش كو تبرد في الفري ولا تسحق ديريكت دوكا غير نعجنوها. on va l'étaler sur une plaque entre deux papiers films، زوج ورق تاع papier film، نطيبوها 175 degrés 10 minutes. le temps que هذيك لي في 10 minutes هذيك لا رايح يطيب فيها le sablé moelleux. حنا نديرو on va préparer le moelleux. Voilà, نتوما تقولوا كيفاش en 10 minutes préparer la deuxième recette etc. vous allez vraiment être surpris كيفاش راح نبريباريو le moelleux en 10 minutes. Voilà. لا بات تاعنا هاي اللي لهنا واجده. داكوغ، نحطها د كوتي، نغسل يدي تمتم. فوالا نولو لا بات سابلي تاعنا اللي هي حطيناها د كوتي. نجبدو ان بلاطو. الوغ في لو بلاطو انا وجدت دو بابي كويسون اللي تلقوه في السوق، ما يتباعش غالي، يدير 120 دينار في السوق تاع 10 مترات. فوالا نحكموا لو بابي كويسون ديالنا، نحكموا لا بول تاع لو سابلي لينزو ديالنا، نبلاطيوه شويه، نحكموا لا دوزيام فوي تاع لو بابي كويسون هادي، نديباراسيوها رابيدمون. فوالا نولو نحكموا الحلال. فوالا حلو. الوغ عندكم لو شوا، يا ديروه تري فان يا ديروه ان بو ايبي. هي انا جو لو في شوي ان بو ايبي. علاش؟ جيم بيان كو لو عمك كونت اون دي ان سابلي تو شغل سي ان سابلي راح يجي يتفتت تري فان اون بوش اكسيتيرا. دونك سا سخي بيان كو ما نديروهش فان، لازم نحسولو اكسيتيرا. دونك سكي في كو نديرو ان بتي بو خشين. فوالا ايبي. الوغ في لا فلور دو سيل تقدروا تلقاو في الاسواق لا فلور دو سيل فومي. دي فوا تجي يا بلان دو بارفان اللي يجوا فيها لا فلور دو سيل، ميم الطياب مليحه لا فلور دو سيل. سيتادير تقدروا طيبوا بها نتوما باغ اكزومبل في لا كويزين، تقدروا ديروها دي زيبيس، ديروا لها فلفل كحل، ديروا لها بلان ديبيس اللي يخليكم كو الطياب ديالكم يجي بنين. فوالا جو في بروندر ان سيرسو هكذا، ان سيرك تاع حديد يتباع في السوق. Je vais tracer avec mon cercle, d'accord.
ما فيهش دي كومبليكاسيون. نحي l'excès de pâte ديالي que je pourrais réutiliser bien sûr. نقدروا نعاودوا نستعملوهم. هاد l'excès de pâte voilà. نحطوه في البلاطو ديالنا ونحطوها في الكوشه. نحطوها في الكوشه en attendant que طيب. حنا on va préparer le moelleux ديالنا. نذكركم باللي il faut préchauffer le four à 175 degrés. راح يطيب le moelleux. on va faire une pré-cuisson. c'est quoi la pré-cuisson? c'est que نحطوه يطيب 10 دقائق بعد نخرجوه نفرغوا فوقه le moelleux directement ونزيدو ندخلوه environ 10 à 15 minutes selon l'épaisseur تاع المويلو ديالكم. فوالا هنا ناخذوا الرحيوه ديالنا. ناخذوا الرحيوه نحطوا فيها لا بيستاش لو سكر غلاس سكر ناعم. ناخذوا اللوز ديالنا. فوالا عندنا لا مايزينا. الوغ لا مايزينا تقدروا تبدلوها باغ لا فارين، تقدروا تبدلوها باغ لا فيكول دو بوم دو تير. سي كو لا فيكول دو بوم دو تير؟ سي لا بوري اون بودر اللي تتباع برا. فوالا نرحيو شويه ومن بعد نكملوا لكم. فوالا Alors, voilà. من بعد تيك عندكم في لا recette عندنا 160 grammes de blanc d'œuf. Les 160 grammes de blanc d'œuf, on va les diviser par 2. علاش diviser par 2 Parce que la moitié تاع البلون d'œuf راح يطلع مع لو سكر ديالنا ولا موتي تاع البلون d'œuf رايح يروح يطرحها مع لو مويلو. داكور. عندنا لو جون d'œuf les 80 غرام تاع بلون d'œuf لهنايا تخلطوهم كيف كيف. فوالا. هنا مشاهدينا الكرام عندنا لا باتا بيستاش. فوالا عندنا لهنا لا باتا بيستاش. سي كوا لا باتا بيستاش؟ لا باتا بيستاش سي ان كونسونطري دو بيستاش اللي يتباع في السوق. لو بري تاعو يفاري دو 1000 دينار، من 1000 دينار حتى ل 12000 دينار. فوالا 12000 دينار سي فريمون لا كاليتي. تقدروا نتوما en fait la qualité c'est quoi? C'est la concentration تاع لا باتا تاع البيستاش في هاد لا باتا بيستاش. فوالا تقدروا نتوما تخدموها في الدار. نبقى نحط الاخر. تقدروا نتوما تخدموا لا باتا بيستاش في الدار. سي كو تحكموا بوغ 500 غرام دو بيستاش مع 500 غرام دو سكر، تحمروهم حتى وين يولي كراميل، تخلوه يبرد وترحيوه وعندكم لا باتا بيستاش في ميزون. فوالا هنا نرحو كلش كيما كنتو تشوفوا. خلطنا لو سكر، خلطنا اللوز، البيستاش، خلطنا كلش. خلينا غير لي بلون دوف 80 غرام مع لو سكر اللي نديروهم كوم اون مورين. فوالا هنا عندنا واش خلطنا الخليط تاعنا الاول. نحكموا البلون دوف ديالنا لي 80 غرام ولا لا موتي تاع لي بلون دوف اللي قعدوا. كالوغ 160 غرام سا ريبريزونت ا بو بري 5 اوف. فوالا نخلطوا لي بلون دوف لهنا افيك لو سكر بور فير اون مورينغ فرونسيز. فوالا نولي لكم بعد ما يطلع. فوالا ولينا لكم بعد ما طلعت لا مورينغ فرونسيز ديالنا. نحكموا الخليط هذا نحطوه. فوالا نحكموا الخليط تاعنا الاول نفرغوه دون ان ريسيبيون. فوالا راكم تشوفوا ديجا لا كولور ديالنا
Chaba, c'est ça en fait, le rôle de la pâte à pistache, c'est qu'au lieu de 100 grammes de pistache, 50 grammes de pistache plus une cuillère de pâte à pistache, tu as comme la couleur ou tu as comme le goût aussi. Voilà. نحكموا لا مورينغ تاعنا اللي هي مونتي طلعت فيرم فوالا كيما تقدروا تشوفوا نديرو ونخلطوا لي دو ميلونج فوالا توجور نخلطوا لا بروميير نقسموا لو بلون داف تاعنا على زوج نخلطوا المره الاولى فوالا pour que هذا يولف le premier mélange يولف le deuxième mélange après نزيدوا le reste le mélange voilà. Voyez, la recette elle est pas compliquée, elle est très facile à réaliser. سهلة ما فيهاش ما عفايس لازم تعسهم ولا une température précise etc. Voilà. Voilà. مشاهدينا الكرام دوك نروحوا نشوفوا لو بسكويت تاعنا اللي طاب لو صابلي عفوا فوالا كما قلت لكم يطيب بعد 10 دقائق فيه اون بري كويسون ابخي نزيدوا له 10 دقائق مع لو مويلو بيستاش الوغ ساشي حاجه كاينه عندكم لو شوا يا ديروا لو مويلو ديالكم ديروه خشين وي يطول في الفور يفوت 10 دقائق يا ديروه رقيق ويطيب لكم في 10 دقائق فوالا فوالا كيما انا المويلو تاعي نحبو يكون رقيق كان يقول لكم رقيق سا فو با دير يجي رقيق كاع سي ا بو بري 2 ملم فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا حنا نحكموا لو مويلو تاعنا نحطوه يطيب 10 دقائق في الفرن فوالا ونولو ليكم ودوك هاتيك on va préparer la marmelade de fraises اللي عندنا لا فريز فيها لا فريز لو سكر اي لا بيكتين هضرت لكم في حصه سابقه على لا بيكتين اللي هي سي ان جيليفيون ناتوريل باش اوليو ديروا لا جيلاتين نديروا لا بيكتين علاش لا بيكتين ديجا سي ان جيليفيون ناتوريل كيما قلت لكم اللي راكم سور بلي سي دون سورس فيجيتال اي نون با انيمال باسكو دي فوا في لا جيلاتين يكون فيها ان بروبليم لا جيلاتين دي فوا يكون فيها بروبليم ولا يكون فيها شويه توسويست جامي ما تقدروا تعرفوا اسكو سي فريمون ان انيمال لي حلال سيتادير ماشي الحلوف فوالا دونك سكي في كو يوتيليزي لا بيكتين اللي هي دون سورس ناتوريل خير فوالا حنا نديرو كاع نديرو لي 3 كارت تاع السكر تاعنا مع لا فريز وندخلو شويه اللي نخلطوها مع لا بيكتين فوالا كيما راكم تشوفوا لي نخلطوها à la fin تاع لا كويسون بعد ما لا فريز تاعنا elle va mijoter au four plutôt elle va mijoter sur la plaque elle va compoter etc ناجوتيو le sucre et la pectine à la fin باش تعطينا le rôle تاعها dans la gélification voilà شعلوها فوالا مشاهدينا الكرام دوك هاتيك حنا درنا لا فريز تاعنا elle va compoter مع le sucre à peu près dans les je sais pas en fait ça dépend la quantité les diroha ça peut prendre 10 minutes comme ça peut prendre 20 comme ça peut prendre 1 heure donc on va la laisser compoter كيما راكم تشوفوا هنايا dès que ça commencera à compoter وين لنجو le moment وين لازم نديروا la pectine مع le sucre نولو لكم voilà مشاهدينا الكرام ولينا لكم بعد ما لا كومبوت دو فريز تاعنا لا كومبوتي كيما راكم تشوفوا هنايا فوالا الوغ حنا دوك هاتيك نزيدوا لها الخليط هذا تاع لا بيكتين والسكر فوالا باش نزيدوا لها 1 مينوت دو كويسون ونحبسوا
فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا الكومبوت. شفتوا لي فراز بعد ما كانوا كبار دوكا تيك راهم دابوا كاع ولاو صغار، نزيدوا لها حنا هذاك لو ميلونج تاع سكر بيكتين. فوالا الوغ لا بيكتين مشاهدينا الكرام نقول لكم باللي في السوق شحال يتباع 1000 دينار لو كيلو. داكور تما الي موان شار على لا جيلاتين باسكو حنا بوغ ا بو بري 300 غرام فوار 200 غرام دو فري نستعملوا 1 غرام فوار 2. دونك بوغ 1 كيلو كي تستعمل 10 غرام تاع بيكتين ولا بوكو موان، تما سكي واش يولي لكم باللي شغل الفراك، تما سكي في كو الكاطو تاعكم ما يسقام لكمش غالي. فوالا مع لا بيريود تاع التقشف كنت عارف شغل لازم نديروا لي زيكونومي. فوالا لا كومبوت تاعنا راهي بردت، اونفان بلوتو نحيناها من الفرن. فوالا نخلوها هنا تبرد شويه. اونتخ طون حنا راح نشوفوا لو مويلو تاعنا اللي راهو مع لاباط اذا طاب ولا لا. مي طاب فيكو نحس هي كي طيبوا بالوقت. دونك فوالا فوالا الفور لو مويلو تاعنا راهو طاب. كيفاش نعرف بلي راهو طاب؟ كيما شاك بيسكوي يسوفي كو نعبز عليه سي اون فوا كو يدي ما تدخلش ولا يا ان بو دو ريزيستونس شغل ماشي فاسيلمون سي راهو طاب. فوالا حنا نخلوه يبرد شويه مع لا كومبوت تاعنا لازم تبرد ونولو لكم مور ما تبرد. فوالا نجبدو لو مويلو تاعنا من الفرن ونشوف. فوالا لو مويلو تاعنا راهو طاب، نخليوه حنا يبرد اون ميم طون فا بريباري لي فريز ديالنا. كيما راكم تشوفوا هنا مشاهدينا الكرام لا فريز تاعنا راهي شابه باسكو سي لا سيزون ديالها. مي بون دوكا تيك اون بو تروفي لا فريز اور سيزون كيف. فوالا alors la fraise هذه on va l'utiliser comme décoration. d'accord تما نحو لها غير لي تيج ديالها ونقطعوا لا فريز اون دو. لا فريز اللي كيما كنت تشوفوا دو بريفيرونس نقطعوها ماشي بالعرض مي بالطول. فوالا باسكو يا اون انورم ديفيرونس انتر كوبي اون فريز بالعرض و بالطول. دوك نوريكم لا ديفيرونس كو سا في. فوالا كيما راكم تشوفوا لا ديفيرونس هنا مشاهدينا الكرام كي تقطعوها بالطول تعطيكم كوم اون فلام كيما شغل تاع الشمعه، وهنايا نو تعطيكمش لا فلام، تعطيكم شغل هكذا نورمال حاجه نورمال. دونك يفو ميو نقطعوها هكذا باش تجينا ديكوراتيفمون تجينا شابه. فوالا Alors pour le moelleux pistache, تقدروا remplacer le pistache par un autre fruit sec. D'accord. Toutefois que même pour la fraise, تقدروا remplacer la fraise par un autre fruit. Par exemple, ديروا les oranges, ou ديروا les agrumes, citron, ديروا la mangue, des fruits plus doux. ياك وفي le moelleux تقدروا au lieu de la pistache, ديروا les noix, ديروا la noisette. تعطيكم une tarte. ياك avec un moelleux بهذاك le fruit sec اللي درتوه. Voilà. Alors, ce qui marche, ce que j'ai l'habitude de faire, c'est un moelleux noix de coco. Ou place de la marmelade de fraise, une marmelade d'ananas. Voilà. On finit avec des petits cubes de mangue et d'ananas, ce qui fait une tarte, on va dire, tropicale. Voilà. Voilà, كملنا لا فريز ديالنا. الوغ مشاهدينا الكرام نولوا حنايا لو مويلو تاعنا اللي راهو طاب نحيوه بون هو يديكور فاسيلمون. تقدروا ديروا له بور اي فارين سي لو مول تاعكم ما تعرفوه بلي يلصق. فوالا فوالا نحيوه
On va prendre une grille. D'accord. كيما راكم تشوفوا باللي ليبيسور تاع البسكويت تاعنا ما درتوش خشين فوالا باش يكون اون سارتان هارموني في لو غاتو ديالنا فوالا باش يكون توازن فوالا on va prendre une assiette نحطو فوقها لا غري ديالنا فوالا pour pouvoir glacer le gâteau on prend la compote تاعنا اللي بعد ما بردت فوالا Alors de préférence la marmelade تاعنا تطيح على الكوتي voilà pour pouvoir après coller les fraises إذا ما تقدروا إذا ما حبيتوش تطيحوها voilà c'est y a aucun problème voilà Voilà, on a lissé مع بلا marmelade ديالنا نحطوها on prend un plateau صغير باش نديرو فيه نحطو الاخر دوكو نحطو فوقها هدايا نحكمو لاسيات ديالنا نحطوها ابار فوالا الوغ مشاهدينا الكرام دوكا تيك حنا ناخدو لا بيستاش اللي راهي هنايا on va la recouvrir بلا بيستاش tout autour après on va la finir avec la fraise من بعد تيك نحطوها في لاسيات pour vous la présenter voilà alors انا خديت لو بلاطو هذا pour pouvoir récupérer la pistache من بعد تيك voilà voilà فوالا بعد ما حطينا بعد ما درنا لها لا بيستا توت اوتور نحكموا لا بيستا ديالنا نحطوها هنايا نغسلوا يدنا ناخذوا لاسيات ديالنا باش نترانسفيريو لا طاخ ديالنا من لا غري لاسيات ديالنا فوالا هوني عفوا فوالا فوالا نخلو الصحن ديالنا دو كوتي هنايا فوالا نحطوها فوق لاسيات نمسحوا لاطاب ديالنا شويه الان on va superposer les fraises فوق la tarte mais d'une manière un petit peu spéciale c'est-à-dire نحكموا la fraise تاعنا كيما راكم تشوفوا نميلوها شويه هكذا فوالا ونديرو ان سيركل فوالا
Alors مشاهدينا الكرام نتوما عندكم لابيتود كو لا تارت او فريز تاعكم ولا اون تارت او فريت فينيوها بلا جولي داكور كوم انا ما نحبش بزاف السكر دونك سيت تارت او فريز اون فا با لا فينير بلا جولي بور حنا en fait on cherche pas le côté brillant شغل سي لا تارت elle parle d'elle-même لا تارت تهضر في بلاصتكم elle est déjà brillante بلي فريز بلا façon dont vous allez dresser la pâte les fraises ديالكم voilà. On va légèrement la saupoudrer de sucre glace, voilà, pour donner l'effet تلج, voilà, l'effet neigeux. En plus, le contraste entre les couleurs, le blanc, le rouge et le vert à la pistache, ça va faire un joli travail, voilà. Qui va être simple, qui va pas être trop sucré, parce qu'il doit être remarqué, dans la recette, si on chauffe on a environ 40 grammes de sucre, voilà. Voilà. Une petite fraise. On va la superposer d'ailleurs. Et on va la finir par saupoudrer un peu de sucre glace milfok هكذا. مشاهدينا الكرام لحقنا لنهايه الحصه تاع اليوم جيسبر كو لا ريسيت تاع لا تارت او فريز عجبتكم vous avez remarqué qu'elle est très facile à réaliser très rapide voilà j'espère que تعاودوها ان شاء الله نلقاكم على خير ان شاء الله une prochaine fois ان شاء الله بقى على خير